بزاف ديال الناس كيتسحب لهم بانني انا حاقد على الركراكي وما حاملوش، وهذا الشيء من خلال الكومونتيرات اللي كنقرا، وهذا الشيء ما منه والو. بالعكس، انا كنت من المساندين ديال الركراكي من يلاه بدا في التدريب. حنا كاملين خاصنا نتعاونوا معاه، واخا هو بعض المرات كيفرشه وكيبقى يقمع الصحفيين. هو دابا واصله فيه العظم، ولكن حاجة اللي دارت ليه هادشي كامل هو فمو. وملي كان في الفتح هو في هذه الحالة، خصوصا زاد كملها وجملها ملي ولا شاد الزكير مع الصحفيين، وملي جا المنتخب عاد زاد عاوتاني بهذوك الاختيارات العاطفية، وبطبيعة الحال اللي دخلته في صراعات مع الجماهير. انا كنتقدو حيت ما بغيش السيناريو ديال جنوب افريقيا يتعاود. ديك الساعة مورا الماتش وفي الندوة الصحفية كاع ديك العياقه ديالو غتسالي ليه، وغيبدا يبكي وغيبدا يقول لهم سمحوا لي انا اللي مني لا فوت. واللي ما عجبنيش اكثر هو واحد النهار في واحد التصريح ديالو لواحد المجلة فرنسية، وقال لهم بان المنتخب المغربي هو اصعب منتخب تقدر تدربه، لان فيه لاعبين من جميع البطولات الاوروبية. وإلا تفكرتوا ال finale اللي لعبنا مع الزاكي في 2004، ديك الساعة كانوا كاع اللاعبين يلا جاو، وحنا براسنا ما كنا كنعرفوا فيهم حتى واحد ما عدا اللاعبين القدام بحال السفري، جرموني، نيبات. وعلاش ديك الساعة هذوك اللعابه مشينا بهم بعيد ومشينا حتى لل finale، وانت من دابا بال كتقفقف.